محلاك يا امي نورت لي الدار يا امي نورت لي الدار كل مسك يا امي ريحتك فواحة ولا تغيب عني صورتك مشوار يا امي شنية أكثر حاجة تقولي بي تقولي لك ممتك يا ربي نجح يا ربي يهديك ربي يفضل إن شاء الله كل حق كل خطوة حسنة نحبك بارشة أمي عايشة عجزتي إيجا قرأ باش نهزك بالصيف للوتين ونشايخك نحبك مش يقرأ أي أنا شنية أكثر حاجة بي تقولي لك ممتك يا روحي نحبك يعطيك الصحة والكل وما شاء الله عليك وإن شاء الله ديما ما خير نحبك باشا واش تحبش بيك في الدرس قل لي تعيط لك قل لي يا بيوتا أنا فخورة بيك شنو أكثر حاجة بيا تقولي لك أمك عطولة محرزينك إن شاء الله من حسن إلى أحسن ربي معك شنو أكثر حاجة بيا تقولي لك أمك نحبك يا حبي عايش بنتي صحيت نحبك برشا بناتي اقرا على روحك ربي نشفك وما شاء الله عايش بنتي وزوبة حاجه بيا تقولي لك مماتك مسلوبك لعبه عايش بنتي ان شاء الله ديما نراكم فرقه والا ساعات كيف مثلا نعمل حاجه بيها تكون صحة. وكي تعمل حاجة خايبة تشوف عن بابا بابا أعطيك فضيحة تقول لي حتى كنا عمل عليك في حاجة ما تفرحش فيها طول نريكم بابا حسابك معايا يدي ترى عشانك والله لا تحش والله لا تحش عبر شد بيتك شد بيتك ما عقبن هالكيمة لا معاش تخرج من البيت تعيط عليا قلت معاش تعودها من بعد تسامحني وش هي أكثر حاجة خايبة كي تعمل عنها شو تقولك فيها مبالا تعطوني تغسش عليها وقتاش تكلمني وكهو ما تعبرنيش الله تسكت ما عاش تحكي معايا تقول تبدا تعيط امشي امشي شد بيتك امشي شد فرشك تخمل بيتك تخمل فرشك تعمل حاجة والله لا تحشي وش تعمل حاجة خايبة شو تقولك شد بيتك شو تحب تقول لها انت لماذا؟ تحب تقول لها ربي يحيك لي وان شاء الله ديما معايا وسمحني كن نعمل اي حكاية ما تقلقت انت يا سيبتو حب تقول لها حبك ياسر يا ماما نحبك يا ماما وربي يطول في عمرك وربي بفضلك لي حبك برشا نحبك برشا وربي يطول في عمرك وربي خلك لي ربي خليك لي وإن شاء الله طول عمرك محلين مهما خدتني المدن أخدوني ناس المدن ليلا سرتك قلبي دليلي في المدن أطول المدن وجيكي أتشعر من رينيكي أطول المدن وجيكي أتشعر من رينيكي ارمي روحي عليكي كتاب طبي وطمي ما بحسش بالبارح تقلب قلبك يا